I'm happy. انت حتى النهارده صوت مصري جامد قوي. واخيرا صوت مصري، يا رب طلع منه حاجة جميلة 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 جدا يا رب. شكلك بايد بيكي زي داليا كده. ده انا رقم بيكي رقم واحد في اللجنة دي. Yeah, he's very picky. هو أكتر واحد. خطفت الواد مني انا وانت. لا شوف، أنا ما خطفته، هو اختارني. هنشوف الايام الجاية. إيه طبعا، الأيام بيننا. مجهز لداليا خطه؟ لا والله استسلام هلا وسلام، وما بقى في خطط واستراتيجيات من تحت الطاولة، كله على الطاولة من فوق تقريبا. شامي ما في زيه صراحة. هي اللي حتكسب هيك هيك، هي منتهية، هي اكيد اللي حتكسب. حبيب قلبي. اتفقنا؟ حبيب قلبي. ما عندنا مشكلة بهذا الموضوع، بس هي عم تقول انه انا زي العسل. مدام قال كذا معناته مرقد لي. I have amazing two beautiful voices. بس الشامي اليوم كان صراحة يعني مجرم ما شاء الله. جميل. جواكر مش اصوات، جواكر معي The Voice Kids. كونوا على اكيد للشامي.